اسانسيو يلعب كورة يا خرافي اسانسيو يا خرافي. الله على الكورة، الله على اسانسيو، واحدة باليسرى. الله على اللقطة، التسديدة جميلة يا ولدي، جميلة يا ولدي. كم هذا اسانسيو، 21 سنة يلعب في الكلاسيكو بهذه الصورة، كلام كبير. اسانسيو صغير السن ولكنه كبير العطاء، كبير الدهاء، كبير الذكاء او عالي الذكاء، حاد الذكاء، قدم ساحرة. وسجل الريال اول اهداف المباراة في الشوط الثاني المثير في تلك المباراة. هنا محاولة لخارج ارضية الملعب، هذه الكرة الماضية وهذه الكرة اللي صدت، واسانسيو سدد. الله الله، يا لعيب يا لعيب اسانسيو، يا لها من قذيفة ويا له من هدف. اضحك يا زيدة، اضحك يا زيزو. ريال مدريد يتقدم ويا له من تقدم، هدف ويا له من هدف، قذيفة ويا لها من قذيفة. هكذا يكون التسديد وإلا فلا، هكذا تكون الكرات بعيدة المدى وإلا فلا. اسانسيو يسجل، واسانسيو هنا يعلن تقدم فريق ريال مدريد، ويا لها من بداية في بيت الرعب يبدأ ريال مدريد. اللمسة وهوبا والهدف. يا نهار ابيض، يا نهار ابيض على الليلة البيضاء. ده انت مفتري، ده انت مفتري يا اسانسيو، ده انت مفتري يا اسانسيو. اسانسيو مفتري، اسانسيو جبار، اسانسيو جبار، والحلة فوق النار. يخرب عقلك يا راجل. اسانسيو ايه ده في الدقيقة 4 يا زيزو، ده في الدقيقة 4 يا زيزو. بنقول ايه ده، احنا لسه بنسخن، لسه بنقول يا هادي، لكن اتعملت ايه، اتعملت حلوة حلاوة وشوطة. يا خراب ابيض، يا نهار ابيض. ده ايه ده، ترشتجن اخد حقن البنج، ترشتجن اخد حقن البنج في الوريد. ما اتحركش. بص بص بص، فينك يا راجل، قوم فوق من الانعاش. لكن ايه الراجل ده، ايه اسانسيو ده، ايه ده يا راجل ده. يا ساتر يا ساتر يا ساتر على رص الدفاتر. حلوة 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 حلوة. اول الدفتر هدف، وادي زيزو بيقول له يلا اللي بعده.